كرد رسمي وشعبي على هذا الاستهداف للرايات الحسينية، نقترح أن العلم الرسمي العراقي تحت كلمة الله أكبر تكتب كلمة لبيك يا حسين. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. هذه مفخرة العراق، أن يذكر اسم سيد الشهداء عليه السلام في العلم الرسمي، لأنه رمز العراق وأهله. والله إنه شرف من لها إذا اجتمعتم على هذه الإرادة. أنتم شعب العراق، يمكنكم أن تفرضوها على الساسة، على السياسيين إن شاء الله فتطبق. والحسين رمز للجميع، رمز للشيعة ولغير الشيعة أيضا.